السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لأحلى ناس في العالم. قبل الفيديو يا اخوان لا تنسوا ذكر الله والصلاة على سيدنا محمد، لا تنسوا يا اخوان الدعاء لاخواننا، اللهم انصرهم يا الله يا كريم. اليوم عندنا مباراة شرار ونار وانتصار. انت كل مباراة نار وشرار وانتصار، حماس للفيديو. كلهن قويات. اليوم عندنا مباراة ساقطة يا اخوان. لا مو ساقطة. هي لا مو ساقطة. ايوه. لا لا أيوة. مو ساقطة. اسمع، احترم من حالك. الاول زي هيك، من الاول زي هيك. كمل يا ابو خلاص، عزام. ابشر، ابشر. سويها هاي المقدمة عن مباراة برشلونة، لا تقبلش فيها. طبعا يا جماعة اللي بيسأل تيشرتاتنا من وين؟ تيشرتاتنا من ماتادور يا اخوان الاصلي. التيشرتات الموسمية يا اخوان بنجيبها من ماتادور، ماتادور الاصلي. بدك تدور على الاصلي وتدور على الجودة والخامة الاصلية، روح على متجر ماتادور، يا على الانستغرام يا على موقعهم الرسمي، زي ما بدك. راح تلاقي رابطهم بالوصف او راح تلاقي رابطهم فوق، روحوا عليهم قولوا لهم من طرفهم تكتكين، مش راح يقصروا معكم. وفي خصم يا اخوان 15% MT MTK. لا تنسوا يا اخوان، ماتادور. بصراحة انا بالنسبة لي جودة مع كفاءة. والله حلو تيشيرت. يا سلام. حتى تيشيرتك حلو كمان يا ابو هزار. هذا اتلتيكو مدريد. بس حلوات والله. مقدم بالله والله يعطيك. حلوات، الله يسعدك ابو هزار. طبعا بنحب نحكي ابو حلب، كل عام وهو بخير. بنحب نقول له ان شاء الله يا رب تضل زي هيك وامورك طيبة. اخوان سنة جديدة بعمري، سنة جديدة يعني ربنا مد بعمري سنة جديدة، فيا اخوان ان شاء الله تكون سنة خير علي وعلى جميع المسلمين. طيب يا اخوان قبل الفيديو، اليوم عندنا مباراة ريال مدريد واسبانيول، مباراة نار، وانتم عارفين مباريات اسبانيول وريال مدريد دائما بيكون النار بالبرنابيو. المهم مقاطع الدوري الاسباني راح تنزل فترة معينة على قناة تك تك جيمز لحد ما الله يفرجها، وانتم عارفين الاسباب، ونشرنا هذا بفيديو سابق وعلى بث مباشر شرحنا الاسباب. فالمقاطع الدوري الاسباني راح تنزل على قناة تك تك جيمز، تابعوا قناة تك تك جيمز يا اخوان، اشتراك ضروري لقناة تك تك جيمز لانه بننزل عليها تقريبا كل مباريات الدوري الاسباني. بالنسبة لقناة تك تك راح تنزل عليها دوري ابطال، الدوري الانجليزي، الدوري كاس العرب وكاس العالم، كل شيء كل شيء بشكل عام، بس مقاطع كل شيء باستثناء الدوري الاسباني راح يكون عن تك تك جيمز. وراح نصير ننزل على قناة تك تك جيمز مقاطع العاب مع نزول فيفا او في FC 26 ان شاء لا الله. تنسوا ال like يا اخوان، اشتركوا بالقناة ضروري ضروري. اشتركوا. يلا على الفيديو. يلا. يلا. ولعت ولعت ولعت، يلا روح. هيو الاول، صدقني هي الاول، هيو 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 اعطيه يا زلمة، هذا باص هذا باص. اهدى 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 شو ماله اهدى بنفس يبيدي؟ اهدى اهدى اهدى. هي جول والله، فرصة جول هاي حلوة، حلو الوضع، لوز لوز لوز. صدقني عم مبابي. التصريحات هاي حلو، هاي جول لا، خلاص، لا، هاي لا، جول لا. جول جول لا، لا، هي بجيبة جول أسينسيو. او ضربة جزاء، ضربة بجيبة جزاء. الظاهرة أسينسيو. انطرد انطرد يا كرفخال. وقع، وقع، راح، راح، اسينسيو اسينسيو. هاي هاي المقص. يلا سلمني يلا سلم. يا اخوان كاريراس والله ما شاء الله عليه. لعيب ما شاء الله عليه من عينه. حاس اننا بنلعب مع اسم دواء، صح؟ والله العظيم. ترى هاد جلدكم 8، والله جلدكم 8. متى؟ متى؟ زمان زمان. ايام ال 11. زمان زمان. لا ايام ال 11. لا لا. ايام بعدين انا شوي. الراش يعني والله. ايوه هذا جلدكم 8. طب في بعرف واحد جلدكم 8، بس بعطيك التاريخ واليوم والساعة يعني اذا بدك، إذا مش زمان زمان. انا والله. ساكت، انا ساكت عشان ما يسولف السالفة هاي. عشان ما يقرفونا ب8، بقول له اسبانيول، اذا قال لك بايرن بقول له اسبانيول. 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 بايرن شمتهم 9 كمان. شمتكم 9 بايرن. بايرن شمتكم 9. 2000 كنت فتوى مولود. من عنده. قائد اسبانيول بيسالوه قال كيف تستطيعون ان ايقاف ريال مدريد؟ قال احنا ما راح نوقف ريال مدريد ونحن لسنا بحاجة انه نوقف لاعبين ريال مدريد، كل ما علينا ان ناتي بحارس جيد يصاب ضربات الجزاء. هذا اللي بقول لك إياه قبل شوي. انا هذا شو جبت شيء. ماشي يعني قريرة. بس ماشي. تصريح يا اخوان، هذا التصريح غير صحيح. كانت 3-0. حلوة يا زلمة، ليش يا زلمة؟ ليش؟ طب ارجع فار، ارجع فار. ايوه ارجع شو فار، احنا بالدوري الاسباني، ارجع فار خليه ينطرد. ارجع فار خليه ينطرد. شايف العز اللي بيحكي بثقة. عمرك شفت مشجع برشلوني بيكره اتلتيكو مدريد؟ انتم بتكرهوا اتلتيكو مدريد، بتكرهوا برشلونة، بتكرهوا اسبانيول. تعرف ليش؟ بتكرهوا كل الاندية. تعرف ليش؟ لانه كل هاي الاندية خانقينهم، ما بيحبونا يا اخي، غصبا عن هاي بيلينغهام على الدكة. احنا ما نحبه. ان شاء الله بيلينغهام موجود؟ بعده بس مصاب. لا ان شاء الله بيلعب اليوم باذن الله، اصلا مرة مارسيليا كان على الدكة. مصاب، كان مصاب ما يكون على الدكة. حلوة. هو اخذ ثقة على اول. ليش بيلعب بديه؟ ليش بيلعب بديه؟ ليش بيلعب بديه؟ هاي اصفر اصفر. ما فيها شيء، ما فيها شيء. اصفر لعيب. فاول. وحش حكم. بيلعب بديه. والله سياحهم ضرب على الفاول. حبيبي. بلشنا. ايوه بلشنا. بده يعوضوهم، بده يعوضوهم. ايوه. هم ليش ما بدهم يعوضوهم؟ هم عارفينهم ظالمين. يا اخي ليش تحكوا الحق؟ هاي مش فاول؟ شوف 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 كيف بكسر، شوف كيف بكسر. تفضل. لا هو اللي ضرب. مش فاول؟ غريبة هي. سوي لك شيء. والله غريبة قدام عيون الحكم. هسه تخيل طلع كوكوريا ودخل كاريراس على منظومة المنتخب. طب مين احسن، كوكوريا ولا بالدي؟ كوكوريا احسن من بالدي وكاريراس. كوكوريا افضل من بالدي. احسن منهم اثنين. انا شايف انه احسن منهم اثنين في المنتخب الاسباني بس. ترى حتى بتشيلسي والله. وتشيلسي كمان كويس. حتى بتشيلسي كويس. وتشيلسي كمان كويس. حتى بتشيلسي كويس. شكرا. نخابرك نخابرك. فيما بعد. هاي جول حلوة. هاي ابو الهلال الزكفر، ابو الهلال اللاعب المغربي. هلالي. هيها. لا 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 لا. كيف؟ يخرب بيتها يا حرام. كيف انت اضرب. والله ميليتاو وحش. بيدو حكم، حكم. بيدو. لانه مدريد. زلمة بعدين ما حسالفه يا زلمة. وكان انضم من سبورتنج براغا منتصف الموسم. والله بيدو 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 يا اخوان، بيدو بيدو هاني. كيف هاي؟ هو المهاجم. والله وحش، والله وحش. حكم، الحكم يعطيني حقي بس. ايوه اعطيني حقي بس، واعطيه اصفر على التدخل العنيفة وارجع عليها. والله مكشر انت بس. يا دوب لمسه. يقول الحكم زيك. يا دوب لمسه يطردوه؟ لا لا، عليه تنبيه مع ايوه مع بهدله. هاي بهدله. طلع انذار ولا لا؟ لا لا لا، لازم انذار على ايش يا زلمة؟ هاي انذار هاي. حلوة هاي شوطه، جول جول جول. حلوة. مين هذا؟ بكام ولا ميليتاو هذا؟ هذا راشفورد ولا مين راشفورد يا زلمة؟ ميليتاو. شو هذا؟ مش جول هذا، مش جول، كذب والله. هذا كذب مش جول ترى. انا بدي النية، بدي بالغ انه كذب. جد جول؟ لو ادري ما حكيت. كان راشفورد قال يا زلمة ايه. شو يا زلمة؟ الله ينور. وين هذا ماكل اثنين صليبي؟ اثنين صليبي ماكل. يا زلمة ما هذا العزيمة والاصرار عند اللاعب المدريدي غير. الله يرضى عليك. هاي غدر اجت غدر. تحرق حرق. ممكن نقول يخلص من فالفيردي بيجيهم ميليتاو. محمد وليد انت ما حكيت لك، ممكن نقول انه هذا اجمل هدف في المباراة اليوم؟ ممكن في اجمل، لسه فالفيردي ما شاف. صح. طب يلا يا ابو الهلالي، عوضنا يا ابو الهلالي. 1 2 حكم. ما في الحقني يعطيني حقي. أيوة. يا اخي ما بدنا شيء، انا خسران بالمباراة بس اعطيني حقي. والله بيلعب. لا لا لا، هذا 24 ركز لي عليه. وحش وحش وحش. لا بيلعب ايجابي الولد. السلام ما تعرف. هاي جول، شوف كيف لما الباب يروح على الجناح. وحش مدافع. راحت فالفيردي. اسينسيو قاعد يسوي زي ما شو اسمه، اسينسيو يسوي زي ميليتاو. بس عندنا ناس تشوت زلم بالارض. انتم ما عندكم. خلص يا زلمة. حلوة. طلع طلع يا حبيبي، طلع. طلع يا حبيبي، طلع طلع. شكلها تاريخية يا مان. ايوه. ايش عدي؟ عدي يلا يا زلمة، يا عدي. يا زلمة مشان يا عدي ركز يا عدي. ماله؟ ليش تذكرني فيه؟ اخوان مدريد ولا خسارة ولا تعادل يا زلمة. مدريد حلو. واه حلوة، بس حلوة حلوة. مدريد لغاية الان 6 مباريات، المباراة السادسة، فريقهم كامل يا زلمة. شو ناقص؟ شايفين يا اخوان؟ بيدو هاي لونها لا بلطي ولا ضربة جزاء. حلوة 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 حلوة. لا يا زلمة مالك؟ اطلع برا، اطلع برا، اطلع برا، شوفت حالك. ظالمينه بتحكي لي ها؟ مين هو هذا؟ حبيبي غونزالو هذا. هذا غونزالو؟ حلوة والله بيلعبوا يا عدي. معطيه اصفر يا اخي. ليش؟ ما بركض جنبه. اصفر يا اخي، ما اصفر. تعرف شغله هاي ولا برشلونة؟ ايوه، واصفر ما بعرف اذا ما بصفر فاول اصفر. طرد بطل. ما بصفر فاول ولا برشلونة. ترى انت كان منفرد اخر مباراة ولا اللي قبلها؟ يسموها اخر مباراة اللي في الدوري الاسباني. الله عليه، الله عليه. تسلل. يا الله. تسلل، حسيت فيها تسلل. لا لا. هيها كيف عدت يا زلمة؟ محمد ركز بالمباراة انت يا زلمة. حلوة معهم حلوة. واحد جنب بيشبه هرموسو. يا الله. يا بي حلوة حلوة والله فنان. حلوة. يا محلاها. يلا يا رجل. جول جول جول. حلوة يا مبابي. الله شو هذا؟ خرب على ماستنتونو يا حرام. ترى فينيسيوس قصد ماستنتونو. ركز لي على الفرصة. حلوة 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 حلوة. عادي عادي. بداخ مليون هاي اجمل لقطة لفينيسيوس من بداية الموسم. نعم. يا سلام يا سلام يا سلام. انا شو قلت لك؟ لسه في جوال احلى. يا زلمة شو هذا يا زلمة؟ ولك شو بالصواريخ؟ شو هذا يا زلمة؟ شو هذا يا زلمة؟ كل جوالهم هيك طرق يا زلمة. كل هيك ما عندنا. كل جوالهم طرق يا زلمة. مش قلت لك اصبر في احلى، ما ترد علي. اقسم بالله انك صادق. ما فهمت، انا كنت ماسك. ما حد يفهم الاجوال هاي. انفراد ولا قال لك لا من برا خط 18 طبلها طبل يا زلمة. حطها لفه لف. ايش يا حكم؟ صح صح، لعيب لعيب. يا اخوان بس مين ملاحظ انه في لاعب عندكم كثير نازل مستواه يعني بشكل فالفيردي؟ ما حد داري عنه يعني. فالفيردي؟ ادوار اختلفت. ما شو السلام تسوي؟ عليكم جماعة. طيب في مجال بس إن قاعدين بنصور. يلا قاعدين نصور. روحوا. like واشتراك. حلو حلو يا سلام. يا الله كيف ضاعت هاي. طب شو انت بالزاوية الضيقه؟ يا الله. والله بيلعب. قلت لي الشوط الاول ممل. الشوط الاول كان مش بزيادة. تفضل. لغاية الان والله مدريد مولع. يلا جيبوا جول، هي جول خلص، هي لا جول. لا لا لا, لا. حرام. يا زلمة هذا كاريراس ايش بده يا زلمة؟ ما اعطى فاول غريب. غريبة يعني، هي فاول. شوفي هاي فاول اللي بالشوط الاول فاول نفسها. فاول. فاول ضربه. فاول. ضربوه، هذا ضرب اسينسيو. اوه ضرب اسينسيو من ورا. لك يا كريرس. والله ايوه وقف. ايوه لعيب. والله ايوه. وقف. والله وقف. يا زلمة حاط راسك بالارض يا زلمة. والله وقف. وكمان حاط والله راسك بالارض لعيب. الغبي. اردا مكان جونزالو. كان جونزالو ما سوى شيء، ما قدم شيء. ظالمينه هالولد. اردا جارسيا. جونزالو جارسيا. مسوي له اكثر من هي. ليه مسرع؟ يا كمل. فينيسيوس. السيس والله مو شوفي. حظه حظه. يلا سووا عمل على الجول ولا ايش في؟ عم اللاعبين. عم العالم وعم لعيبة الوسط كلهم وعم ثلاثي برشلونة اللي بالنص كله مع بعض. عمهم. يلا يلا طبعاً. سكتنا يا فينيسيوس. يا حبيبي حلوة حلوة. يلا وحش وحش. حلوة. في مجال نشوف لحقوا لحقوا عمو مبابي، لحقوا مبابي. ها والله العظيم قائد ولعيب. الكرة الذهبية ما راح تشمها. لا لا ان شاء الله موسم ها باذن الله. ضربوا على وجهه. طرد هاي، طرد عداي، ليش ما يعيدوها؟ مش عارف. طرد هاي. ضربوا على راسه. اي هذا دم. احا يا زلمة حطوا عليه كاتشب. والله لازم يرجع للفار يا زلمة. لا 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 لا، حطوا عليه كاتشب يقول لك. هاي كاتشب. كيكي بعدك بتلعب؟ تعرفوا؟ زلمة هذا روح مرتين يا زلمة ورد رجع. يا ابراهيم دياز. العادة هاي في جول كوندي اللي في كاس الملك. زي هيك صار ثقيل. زي هيك بقول يستنى. حكام. جابوه جابوه. ركني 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 ركني. يلا عشان يفوتوا اللاعبين. يلا يلا صح صح صح. يلا بدل يلا. اوهو اوهو. 10 طلع مبابي. يي جمهور مدريد روح. خلصنا. مخصت المباراة خلص. بس حلوة المباراة جيدة. ألف ألف مبروك لجمهور مدريد، وأي حدا كان يشك قبل المباراة إنه راح نخسر يعني. لا لا ما حدا ما حدا كان شك. يعني أي حدا، أنا بحكي بشكل عام. ابو وليد طلع صحيح، زكفل ابو وليد. بس متى راح يخسروا يعني؟ كثير زودوها.